السلام عليكم. مشروع شقق جديدة للبيع في مراكش، حي المحاميد. عندك فرصة ديال امتلاك شقة عصرية، موقع استراتيجي في حي المحاميد 9، وبثمن كيبدا من 52 مليون سنتيم فقط، ومعاه دعم السكن وراه التسليم في الحين. بالنسبة لمواصفات الشقق، المساحة ابتداء من 64 متر، وكاين 76 و 87 و 88 متر. بالنسبة للتصميم، عندك الاختيار بين شقق بجوج او لا ثلاثة ديال الغرف ديال النوم، وعندك كذلك صالون واسع ومضوي، المطبخ مجهز بالكامل لتلبية جميع الاحتياجات اليومية ديالك، جوج ديال الحمامات بتصميم عصري. وبالنسبة للإطلالة، كيتوفر هاد الشقق على جوج بالكونات للاستمتاع بالهواء الطلق. ونعطيكم مميزات إضافية، فبالنسبة للموقع فهو قريب من المرافق الحيوية، تصميم حديث كيلبي جميع المتطلبات ديال العائلة المغربية، دعم السكن لتسهيل عملية الشراء، والتسليم بطبيعة الحال راه هو فوري، كتاخد الساروت في يديك. فحاولوا ما تفوتوش هاد الفرصة وعيشوا هاد التجربة هادي ديال السكن المريح في قلب مراكش، واتصلوا بنا على رقم الهاتف اللي كيبان لكم على الشاشة وحجز الشقة ديالك، او لا اتصل بنا الى بغيتي المزيد من التفاصيل والمعلومات. فنتمنى ان هذا المشروع اللي كاين في محاميد 9 نال الاعجاب ديالكم، وكندعو الله سبحانه وتعالى انه اللي شاف هذا الفيديو هذا انه يرزقه من فضله ويعطيه شقة او منزل او عقار اللي كيتمنى في القريب العاجل ان شاء الله.